مساء البسبوسة. ازيكم؟ النهاردة هعمل لكم البسبوسة بطريقة سهلة وبسيطة، هتسهل عليكي كتير. هتعملي احلى صينية بسبوسة زي زي محلات البسبوسة او الحلويات الحلوة جدا، بطريقة شيك وبسيطة، ومكوناتها كلها اقتصادية وموجودة في اي بيت. اعملي بقى حاجة حلوة في ثواني، بدل ما تفكري هتشتري منين وتجيبي امتى وفين وبكام يا ترى. لا، هنا مكونات بسيطة موجودة في أي بيت، هتعملي أحلى صينية بسبوسة. بتدوب في البق دوب. سهلة وبسيطة، وما بتاخدش بالظبط نص ساعة في عمايلها. فرحي ولادك وفاجئيهم، وفي نفس الوقت ابهريهم. انك ممكن تعملي لهم بسبوسة زي اللي بيجيبوها من أنظف المحلات أو اللي بتعجبهم من بره. لا، اعمليها لهم في البيت. ووري كل اللي حواليك ان انت مش قليلة، وتقدري تعملي اي حاجة بمنتهى البساطة وفي ثواني. ما تعقديش نفسك. كل حاجة قبل ما تجربيها بتبقى صعبة، اول ما بتبدأي وتجربي ان شاء الله تبقى سهلة عليكي. وهنبتدي. دي بولة حطيت فيها كوبايتين زبادي او علبتين زبادي اللي هي حجمها العادي، ولا صغيرة ولا كبيرة. حطيت معلقتين من العسل الابيض او عسل النحل، ومعلقتين كبار من السمنة، ويستحسن تكون سمنة بلدي عشان البسبوسة تبقى طعمها وريحتها حلوة. قلبي كويس. نزلت بخليط البسبوسة الجاهز. لو مش الجاهز بيبقى عليه بيكنج باودر ومواد رافعة. لو مش هتحطي الجاهز وهتجيبيه كده سايب، هتحطي معلقة صغيرة ممسوحة من البيكنج باودر. انا هنا حطيت كيسين، وزنهم الكيس الواحد وزنه 350 جرام، يعني دول 700 جرام. حطيت عليهم معلقتين كبار من القشطه عشان انا عايزه البسبوسه بالقشطه. لو انتي مش حابه ممكن تستبدلي القشطه بشويه لبن صغيرين، او لو انا هعملها ولما اقطعها قدامك لو حسيتي انها طريه ممكن تستعملي على نفس المقادير دي كوبايه واحده بس من الزبادي. يعني مش شرط تحطي كوبايتين على نفس المقادير لو انت حباها ناشفه شويه عن اللي انا عاملاها، لكن انا هنا بحبها طريه. ان شاء الله هتبقى سهله عليكي وبسيطه. هاتي صينيه بقى ومدهونه وحطي الخليط كله فيها. الصينيه مدهونه كويس، حطي الخليط كده وسكنيه كويس في الصينيه. رصي بقى اللوز فيها او المكسرات اللي انت حباها، بندق او لوز او سوداني او اللي انت حباه. اللوز ده انا بقشره ازاي؟ انا بغليه لمده 5 دقايق على النار في ميه عاديه خالص، بغليه. اول ما بيغلي بشيله من على النار وبحط عليه ميه ساقعه وابدا ادوس عليه كده بيتقشر بمنتهى السهوله. رصي بقى اللوز براحتك، وبعد كده هتضغطي عليه ضغطه بسيطه عشان يتسكن كده في البسبوسه ما يقعش. رصي كده واعملي الشكل اللي يعجبك. دوسي بقى دوسه بسيطه. وادي الصينيه هدخلها الفرن على الرف الوسطاني بالظبط 10 دقايق بالظبط. لو خدت لون من تحت وحسيتيها من الجناب كده احمرت، ولعي لها الشوايه بالظبط دقيقتين مع المتابعه. ما تشغليش الشوايه للبسبوسه وتقفلي باب الفرن وخلاص، لا شغليها وتابعيها. وبعد كده وهي دافيه اسقيها بالشربات البارد الخفيف. شربات البسبوسه ما بيبقاش تقيل قوي، بيبقى خفيف شويه او متوسط. بتسقي البسبوسه بشربات بارد، والبسبوسه بتبقى دافيه شويه. ده لو انت حباها طريه، لو انت حباها ناشفه خلي البسبوسه دافيه والشربات بارد. تمام. اقطعي بقى منها وابهريهم. لو انت حاساها طريه شويه، انا هنا قطعتها وهي سخنه شويه، كان المفروض استنى لما تبرد، بس انا استعجلت وقطعتها سخنه عشان كده هي طريه شويه. لو انت حابه قوامها يبقى انشف من كده شويه، زي ما قلت لك هتطلعيها هي تبقى سخنه والشربات ساقع. ادي البسبوسه طعم وريحه تحفه، وفي نص ساعه بالظبط او يمكن اقل كمان من غير مبالغه